Bonjour, هاد الفيديو غادي نشوفو la facturation. أول درس في les opérations courantes. شنو هي la facture? La facture هو واحد document كيصيفطو le vendeur للكليان. Ça veut dire le fournisseur هو اللي كيصايب هاد la facture. C'est un document commercial émis par le fournisseur destiné à son client qui indique le détail et les conditions de négociation de l'opération ainsi que le montant à payer. هاد la facture تلقاو الديتاي ديال الديتاي اش من برودوي شريت شحال من بياسه شريت منه شحال الثمن ديالو شنو هما التخفيضات اللي دار معايا هاد لو فوندور انسي دو سويت. هذا واحد ليكزامبل ديال لا فاكتور. الفوق كنلقاو سميه الشركه ولا فورم جوريديك ديالها، من بعد لادريس، registre commerce numéro ديالو، numéro de la patente، numéro ديال لا فاكتور، لا دات اي دوا ونديرو السميه. هنا عندي اون مارشانديز، الكونتيتي اللي شريت هي 3000، le prix ديال كل بياسه هو 10، alors le montant كنديرو la quantité fois le prix unitaire عطاتني 30000. من بعد عندي اون remise هي واحد لا ريدكسيون. كيفاش درت ليها؟ شديت 30000 وضربتها في 5%، لقيت هي 1500 درهم. غناخد لو مونطون توتال وغنحيد منه لا remise عطاتني 28500. عطاني اوتر remise البورسونتاج ديالها 10%، شديت 28500 وضربتها في 10% عطاتني 2850. الوغ المونطون الجديد شنو هو 28500 ناقص 2850 هي 25650. الى لاحظتوا ماشي جيت ودرت غوميز 1 زائد غوميز 2 درت 10 زائد 5% وحسبتها. ما يمكنش ندير هاد القضيه، ما كنجمعش لي ريدكسيون كوميرسيال مع بعضياتهم، كنحسبهم اون كاسكاد. Ça veut dire كنشوف لا ريدكسيون الاولى كنحيدها هي الاولى كيولي عندي لو نيت كوميرسيال 1، عاد كنحيد ريدكسيون الثانيه باش كنلقى لو نيت كوميرسيال 2، ولا كانوا عندي 3 ولا 4 ولا 5 كنحسب بنفس الطريقه، ما كنجمعش لي ريدكسيون مع بعضياتهم حتى كنلقى لو نيت كوميرسيال. عاد كنحيد ليسكونط. ليسكونط سميتو ريدكسيون فينونسيير. كنشدو لو نيت كوميرسيال 2 اللي هو 25650 وغنضربها في 1% هي 256.5. غنحيدها من لو مونطون غادي تعطيني 25393.5. عاد كنزيد لا تي في. شديت لو ديرنيي نيت فينونسيي وضربته في 20% وعطاتني فالور ديال لا تي في. لو نيت à payer le dernier net financier زائد la TVA عطاتني 30472. ندوزو les enregistrements comptables ديال les factures. Facture d'achat-vente. Le 10 octobre, l'entreprise Madeco vend des marchandises à Mediha pour un montant de 5000 dirhams. Facture numéro M250 payable dans 2 mois. Ça veut dire ما نخلصوش دابا، غنخلصو من بعد. أكريدي. chez Madeco شنو غادي يكون؟ غتكون vente de marchandises حتى هو البايع هو لو فورنيسور. vente de marchandises القيمة 5000 درهم. كريدي يعني كليون 5000 درهم. 3 4 2 1 بالنسبه للكونت ديال الكليون، 7 1 1 1 بالنسبه للفونت دو مارشانديز. وهنا درنا لي بالي مديحه السميه ديال الكليان ديالي فاكتور نيميرو M250. اما شي مديحه ستادير الكليان شنو غيكون عنده؟ اشا دو مارشانديز 5000 درهم اكريدي يعني فورنيسور كيتسالو 5000 dirhams. Libellé Madeco facture numéro M250. Facture avec réduction et ou majoration. C'est-à-dire la facture قدروا يكونوا فيها des réductions et les majorations أو لي وحدة فيهم. Les réductions اللي كاينين جوج الأنواع. كاينين des réductions commerciales et des réductions financières. Les réductions commerciales كاينين 3: rabais, remise, ristourne. تسميهم les 3 R. financière كاينه غير وحده اللي هي l'escompte. هاد لا ريدكسيون تعطيها ليا الفورنيسور ديالي وكاو خلصتو قبل من الوقت. لي ماجوراسيون بالنسبه للتي ديما كتكون ترونسبور اي لومبالاج ماشي ديما، سا ديبون. نبدا بالشرح ديال الغابي. لي غابي ils sont des réductions pratiquées exceptionnellement sur le prix de vente convenu pour prendre en considération soit un défaut de qualité, soit le défaut de non-conformité des marchandises livrées ou un retard de livraison. Ça veut dire تعطيني هاد الغابي او كاو مثلا عطل عليا السلعه ماشي هادي السلعه اللي كنت طالبه او لقيت فيها شي ديف. Les remises, elles sont des réductions pratiquées sur le prix de vente courant pour prendre en considération l'importance de la commande ou la qualité du client. Ça veut dire il a un شريت من عنده سلعه كثيره. Elles sont généralement calculées par l'application d'un pourcentage sur le prix normal
de vente. Les ristournes, des réductions de prix calculées sur le montant total des opérations réalisées sur une période donnée avec un même client. Les ristournes sont le plus souvent progressives, c'est-à-dire calculées en proportion du chiffre d'affaires de la période. Mode de calcul. Les réductions commerciales se calculent en cascade selon l'ordre établi dans la facture. كناخدو le montant brut hors taxe كنحيدو منو la remise الاولى او الريستورن الاول او الغابه الاول، يعني على حسب الترتيب ديالهم في لا فاكتور، ماشي على حسب الترتيب ديالهم كنقولوا هذا غابه ريميز ريستورن صافي غادي نبدا بالغابه عاد ريميز عاد ريستورن، نو سا ديبون لوردر اللي عاطينا. كناخدو لو مونطون تنحيدو منو لا ريميز الاولى، كنحسب لو نيت كوميرسيال الاول، عاد كنحيد لا ريميز الثانيه، كنحسب لو نيت كوميرسيال الثاني، عاد كنحيد لا ريدكسيون الثالثه وكنبقى غادا حتى كنلقى لو ديرنيي نيت كوميرسيال، عاد كنزيد عليه لا TVA pour trouver le net à payer TTC, toute taxe comprise. L'escompte est un geste financier, ça veut dire مني كنخلص fournisseur ديالي قبل من الوقت. Les usages commerciaux conduisent les entreprises à accorder à leurs clients un escompte de règlement lorsque le débiteur s'acquitte de sa dette avant le terme prévu. Ça veut dire ou au moment de la facturation si le règlement s'effectue au comptant. Ça veut dire il a خلصتو ديك الساعه ماشي قلت ليه تنبعدو نعطيك فلوس، كيدير معايا ان جيست وكينقص لي الثمن 1% 2% بحال هكا من الثمن الاجمالي. لو مود دو كالكول. ليسكونت كنحسبو من وراء اخر نت كوميرسيال، يعني كناخذ لو مونطون بروت اور تاكس، كنحيد منو لا ريدكسيون كوميرسيال الاولى، كنلقى لو نيت كوميرسيال الاول، كنحيد منو لا ريدكسيون كوميرسيال الثانيه، كنلقى لو نيت كوميرسيال الثاني. هذاك اخر نيت كوميرسيال هو اللي كنحسب عليه ليسكونت. كنحيد ليسكونت اشنو تلقى لو نيت فينانسيي. هذاك لو نيت فينانسيي هو لو مونطون اور تاكس، هو اللي كنزيد عليه لا TVA باش كنلقى لو نيت ا بايي TTC. Nardou un exemple. Madeco et Mediha sont en relation d'affaires. Au cours du mois de juin, ils ont réalisé les opérations suivantes. Le 10 juin, Madeco adresse à Mediha la facture de douane numéro 15. هنا شكون اللي صيفط la facture? Madeco. Alors شكون هو الفورنيسور? Bien sûr Madeco. اللي كيصايب la facture, اللي كيصيفط la facture هو le fournisseur. Alors Madeco adresse à Mediha la facture de douane numéro 15. Marchandise brute hors taxe, يعني le montant hors taxe هو 15000 درهم، la remise 10%، la TVA 20%. Le 18 juin, le fournisseur Madeco adresse au client Mediha la facture de douane numéro 11. عندي la marchandise brute hors taxe 30000 درهم، يعني le montant hors taxe هو 30000 درهم، remise 5% et 10%. عندي la remise الاولى 5%، la remise الثانية 10%، عاد l'escompte 1%, et bien sûr la TVA 20%. Établir les factures et enregistrer les opérations dans le journal de Madeco et de Mediha. نبداو بعدا بلي فاكتور غادي نديرو l'enregistrement comptable. عندي هنايا Madeco هي السميه ديال الفورنيسور، فاكتور نيميرو 11 دوا مديحه تنديرو لا ناتور ديال لا فاكتور عندي دوا، سميت الكليان مديحه، لا دات سي 18 جوان، الثمن ديال لا مارشانديز 30000 درهم. حتى كنحسبوا لا غوميز الاولى، عطينا في التمرين لا غوميز الاولى هي 5%، هي باش غادي نبداو غوميز 5%، 5% 30000 درهم هي 1500، يعني درت 30000 فوا 5 مقسومه على 100 أو 30000 5%، عطاتني 1500. لو بروميير نيت كوميرسيال غنشد لو مونطون اللي هو 30000، غنحيد منه 1500، لقيت 28500. غوميز عندي 10% الثانيه، شنو غادي ندير؟ غناخد 28500، يعني غناخد لو نيت كوميرسيال، ما غاديش ناخد لو مونطون دو لا مارشانديز. سا فو دير راه ملي كيعطيوني دو غوميز ولا 3 ديال لو غوميز اولا 5 ديال لي ريدكسيون كوميرسيال، راه ماشي كنجمعهم مع بعضياتهم اولا كناخد الغوميز الاولى يعني كنشد 30000 كنضربها ب 5% ونعاود نشد 30000 ونضربها في 10%، لا كنشد لو مونطون ديال لا مارشانديز كنحيد منه لا ريدكسيون كوميرسيال الاولى، داكشي اللي كيخرج ليا عاد كنحيد منه لا ريدكسيون كوميرسيال الثانيه، داكشي اللي كيخرج ليا عاد كنحيد منه لا ريدكسيون كوميرسيال الثالثه، انسي دو سويت. صافي دير كنحسبوهم اون كاسكاد. 28500 ضربتها في 10% عطاتني 2850. غندير 28500 ناقص 2850 عطاتني 25650.
دابا عاد غنحيد لاسكونت اللي هو 1%. يعني غندير 25650 في 1% عطاتني 256.5. لو نيت فينانسيي هو لو مونطون اللي كنلقى من بعد ما كنحيد لا ريدكسيون فينانسيير اللي هي لاسكونت. 25650 ناقص 256.5 خرجت لي 25393.5. عاد غادي نزيد لا TVA. غنزيدها لو ديرنيي نيت فينانسيي، يعني غناخد 25393.5 غنضربها في 20%، عطاتني 5078.7. ردوا البال، لا TVA est une majoration. majoration ça veut dire شي حاجه اللي غادي نزيد، réduction شي حاجه اللي غادي نقص. 25393.5 غنزيد على 5078.7 عطاتني 30472.2. لا فاكتور الثانيه ديال نهار 10 شهر 6 لونطيت لا ميم شوز. عندي المارشانديز 15000 غنحيد منها لا غوميز 10%. هنا عندي اون سول غوميز اللي هي 10%. غناخد 15000 ناقص 1500 عطاتني 13500. غنزيد عليها لا TVA 2700. عاد غنلقى لو نيت ابيي اللي هو 16200. ندوزو لونغيسترمون كونطابل. On va commencer par Madeco, le fournisseur. هنا نردو البال، l'enregistrement كنشوفو على حسب l'ordre ماشي ديال لو نيميرو دو فاكتور مي l'ordre ديال لي دات. عندي 10 شهر 6 عاد 18 شهر 6، يعني غنبدا ب 10 شهر 6 عاد 18 شهر 6. بعت السلعه عندي اكريدي يعني كليون في الديبي 3421. غناخدو لو نيت ابيي يعني لو مونطون توتال ابيي عندي 16200. فون دو مارشانديز كناخدو لو ديرنيي نيت كوميرسيال شحال عندي فيه 13500. ايتا TVA فاكتور غناخد لو مونطون ديال لا TVA اللي هو 2700. وبيان سور ما نساوش لي بالي مديحه فاكتور نيميرو 15. نهار 18 شهر 6 كليون غناخدو لو ديرنيي نيت ابيي 30472.2 هي اللي غادي ناخد. هنا ردوا معايا البال لواحد القضيه، لي ريدكسيون كوميرسيال رابي غوميز ريستورن ما كندخلوهمش في الجورنال، كنحسبوهم في لا فاكتور وي مي ما كندخلوهمش في لو جورنال ديالنا. باغ كونطخ ريدكسيون فينانسيير اللي هي لاسكونت كندخلوها في لو جورنال، كنحسبوها في لا فاكتور وكندخلوها في الجورنال. نيميرو دو كونت ديالها 6386. اسكونت اكوردي 256.5. فون دو مارشانديز كناخدو لو ديرنيي نيت كوميرسيال 25650. ايتا TVA فاكتور غناخدو لو مونطون ديال لا TVA 5078.7. وما نساوش بيان سور لي بالي هادي بالنسبه فورنيسور. بالنسبه للكليان شرا السلعه يعني اشا دو مارشانديز قلنا كناخدو لو ديرنيي نيت commercial 13500. ايتا TVA récupérable sur charge كناخدو لو مونطون ديال لا TVA 2700 درهم. فورنيسور لو نيت ا بايي 16200. وما نساوش لي بالي نهار 18 شهر 6 شرينا السلعه عندي اشا دو مارشانديز كناخد لو ديرنيي نيت كوميرسيال 25650. ايتا TVA récupérable sur charge كناخدو لو مونطون ديال لا TVA 5078.7. fournisseur 30472.2. escompte obtenu ça veut dire داك التخفيض المالي اللي عطاني كناخدو كما هو 256.5. وما نساوش اللي بالي.